بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى اذا جاء احدكم الموت حتى اذا جاء احدكم الموت توفت رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا الى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرح الحاسبين كل من ينزيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وكفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينزيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شئعا ويذيق بعضكم بأس بعد انظر كيف نسرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يكودون في آياتنا فأعدد عنهم حتى يكودوا في حديث غيره وإما ينصي أنك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين